السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة عايزين نتكلم عن نبي من الأنبياء كان يشتهر بالفصاحة وكان يشتهر بالحكمة. نبي من الأنبياء اللي كان جه في قبيلة أو قوم من أهل مدين، نزل في أهل مدين وكان قريب من قوم نوح وقوم هود، وكان أقرب قوم ليهم قوم لوط. قوم لوط قريب منه جدا، كان قريب من العصر بتاعه. هؤلاء القوم كانوا بيعبدوا حاجة اسمها الأيكة. الأيكة دي عبارة عن شجرة، كانت شجرة ملفوفة حوالين بعضها كده، كانت شجرة عتيقة جدا يعني قديمة جدا، كانوا بيتفائلوا بيها وبيعبدوها، وبعد شوية بدأوا يعملوا أصنام ويعبدوها. الناس دي كانت بتستغل إن هي موجودة، موقعهم كان بين مصر والحجاز والشام. طب كانوا بيعملوا إيه؟ كان التجار بيمشوا عند المنطقة بتاعتهم، فكانوا بيعملوا كانوا بيقطعوا الطريق على التجار، وكانوا بياخدوا منهم البضاعة بتاعتهم بتمن بخس. يعني لو الحاجة مثلا تمنها 10، كان يقولوا احنا هناخد الحاجة دي ب8. طب يا عم دي تمنها 10، لا هو كده، يا إما مش هتمشوا عن طريق ده، ما تمشوش من الطريق بتاعنا، ما تعدوش من عندنا. ولما كانوا يبيعوا لهم حاجة كانوا يعملوا يبخسوا الناس أشيائهم. يعني إيه يبخسوا الناس أشيائهم؟ يعني لو هيبيعوا لهم مثلا كيلو قمح يدوه لهم كيلو إلا ربع ويقولوا لهم هو ده كده. فكان حاجتهم ياخدوها بالزيادة، ولكن حاجة الناس يدوها بالنقص. فطبعا هؤلاء القوم كانوا قليلون، فربنا سبحانه وتعالى جعلهم يكتروا في العدد، وأصبحوا أغنياء بعد ما كانوا فقراء، وأصبحوا يسكنون البيوت وبعض القصور اللي عملوها طبعا من الجبال، على حسب طبعا هذا العصر يعتبر المكان اللي كان فيه يبقى كأنه قصر. ربنا سبحانه وتعالى بعت فيهم نبي كان فصيح اللسان وكان عنده حكمة، أمرهم بعبادة الله وإن هم يبعدوا عن الأشياء اللي هم بيعملوها. طبعا ربنا ابتلاهم بكثرة الخيرات، يعني فلوسهم زادت، قطعوا الطريق على الناس ويبخسوا الناس أشيائهم في الميزان، وكل ده يزيد عندهم المال ويزيد عندهم الغنى. فاستمر سيدنا شعيب يدعوهم لعبادة الله، فطبعا ما كانوش بيستجيبوا. فكان الناس التجار اللي بيمشوا من عندهم كانوا يشتكوا لسيدنا شعيب ويقولوا له بياخدوا مننا أموالنا وبياخدوا مننا حاجاتنا وبيبخسونا أشيائنا. فقال لهم حاضر أنا هكلمهم. فطبعا استمر يكلم الناس ويدعوهم إلى الخير وإلى عبادة الله وإلى إن هم لا يبخسوا الناس أشيائهم. استمر كده لسنوات طويلة. في يوم دخل عليه بعض من التجار وقالوا له أنت عندك حكمة وعندك فطنة في الكلام وفي الأفعال، طيب أنت بتدعينا علشان إن إحنا نبعد عن اللي كان بيعبدوه آبائنا، وإن إحنا الحاجات اللي كانت اللي سبب في غنانا وسبب في إن إحنا بقينا معانا فلوس كتير، تدعونا إن إحنا نبعد عنها وإن إحنا نعبد الله، إحنا مش ممكن هنعمل كده. فطبعا قال لهم لو ما عبدتوش ربنا هيعمل عليكم عذاب. فكانوا يستهزئوا بهذا الكلام، وكانوا يقولوا له خلاص عايز تدعي علينا ادعي علينا ان يجينا العذاب. فهم قوم استعجلوا العذاب. فلما هم استعجلوا العذاب كان سيدنا شعيب يدعو كل يوم ربنا سبحانه وتعالى ويقول يا رب انزل عليهم العذاب، لان هم استعجلوه ومش عايزين يعبدوك. طبعا هو آمن معه ناس قليلة. فلما استعجلوا العذاب ربنا سبحانه وتعالى بعت عليهم في يوم من الأيام غيمة. الغيمة دي جت يعني جالهم في يوم جو حر جدا، فما كانوش قادرين يقعدوا في بيوتهم ولا قاعدين يقعدوا في أي مكان. فبص واحد لقى في حتة كده فيها غيمة زي غيامة، وهي كانت سحابة كده عاملة زي ظل، فنزل تحتها لقى الجو لطيف، فندى على القوم كلهم قال لهم تعالوا هنا الجو لطيف حلو. أما سيدنا شعيب فقال للي آمن معهم لا ما تروحوش تحت الغيمة دي. فطبعا هم اللي راحوا كلهم اللي هم كانوا كفار، بعد ما كلهم راحوا بقى طبعا من كبار في السن لصغيرين لأطفال لنساء كله راح تحت الغيمة دي يعيش في جو لطيف. بصوا لقوا الأرض من تحتيهم بتتهز، وفجأة أصبحوا أموات، ماتوا، أخذتهم رجفة. فسيدنا شعيب كان بيكلمهم وهم ميتين، قال لهم أنا بلغتكم الرسالة ونصحتكم وانتم ما حبتوش الناصحين ان انا انصحكم، فانا عمري ما هحزن عليكم كقوم، لا هحزن على طفل ولا هحزن على ست ولا على راجل، لان دعوتكم وانتم اخترتوا طريقكم. دي كانت قصة سيدنا شعيب مع القوم بتاعه. ارجو ان انا اكون افدتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودي كانت حكايتنا النهاردة. كل قصة ربنا ذكرها في القرآن كان وراها معنى كبير ورسالة لازم نفهمها بعقولنا وقلوبنا. خليكم دايما فاكرين اللي يتمسك بدينه
عمره ما يضيع. استودعكم الله، ولينا لقاء جديد إن شاء الله في حكاية تانية من حكايات الإيمان.